كثير جوعانة، كثير حياتي جوعانة. هون اطيب اكل هيدا. شو ال plat du jour اليوم؟ صياديه، صياديه. صياديه مع طاجن وقلوبات. وقلوبات. كثير طيبة، كثير طيبة، مخوره اصلا، مخوره مخوره. هيدي اطيب اكل لان هلا احلى plat du jour. خلص نطلب اثنين. نطلب اثنين شو؟ ايه ايه 100%. يلا يلا تعي تعي نقعد برا، ازبط نقعد برا. بدك؟ ايه يلا اثنين يلا صياديه. اثنين يلا صياديه. أزبط. يلا. اهلا وسهلا فيكم، اهلين شرفتونا. ميرسي. اول مرة بتجوا لعنا على المطعم؟ ايه صراحة. اهلا وسهلا، شو بتحبوا تاخذوا؟ اثنين plat du jour. اثنين plat du jour، تكرم عينكم. ميرسي. يلا دقيقتين بكون عندكم. okay. صياديه صياديه كثير عليك. جد. اهلا وسهلا. نورنا. اهلين، تفضلوا. ميرسي ميرسي. اهلا وسهلا. لحظة. bon appétit. لحظة لحظة demoiselle، شو هاي؟ هيدا ال plat du jour. طب نحن بدنا plat du jour، بس هذا شو هذا؟ مش كبسة وبطاطا مسلوقة. بس انتم كاتبين برا صياديه. صيادية. ايه بنكتب صياديه. ايه بس ال plat du jour تبعنا كفته وبطاطا. كيف هيك؟ لانه كل ما بنحط كفته وبطاطا برا ما حدا بياكل يا اخي، ما بحبوها هالاكله، ما بحبوها. يلا صحتين دوقوا. لا بس كثير طيبة. بس انا على بالي خلص صياديه. كفته وبطاطا بتاكلي، يلا لشوف. يلا يلا مسيو. طيب طيب okay. يلا اذا بدكم شيء ثاني عيطولي. طيب كثير، دوقوها دوقوها قبل ما تشارعوا. بس لو ما جوعانين جعنا هلا رح ناكلها، طبعا رح ناكلها. ما على بالي كفته. كلي.